كاين، هذا هو. صافي، من الاخر عاود الناس الحقيقه. ايوب، صافي، ما تبقاش تدخل وتخرجوا. اقسم بالله الحقيقة هي كل شيء. الشيء لا قلتي الحقيقة وكيكون الغلط فيك. اسمع، نقول لك واحد الحاجه، انا كاين شي واحد كيخدم بلا فلوس. وهادشي راه عارفينه من الاول، انت ما راه عارفينه. السلام عليكم. انا ضروري، واش كاين شي حاجة انا غيعتقني شي واحد ولا انا راه اصلا خاسر فلوس؟ انا لا قلت الفلوس فيها كلمة ديال العيب، انا كنقول لكم انا قلت فلوس. بلوكي وطبوا المو، حنا باغيين غير الحقيقه. انا قلت فلوس. حنا راه ما باغيين لا تصالحوا ولا ما نتصالحوا لا تقلوا، باغيين نعرفوا. فلوس ديال الاتعاب ديال الانسان، فلوس ديال الانسان، ديال الاتعاب ديالو، ديال جري هنا وجري هنا ودير هادي ودير هادي. واش انا غادي نخلص من عندي ولا راه normal؟ وهادشي معروف، هادشي راه خصهم يعرفوا. وهادشي كانت اصلا كانت نيه مبيته للغضب، ماشي امور جات عاديه، كانت هناك امور اخرى. وانا دابا انا وكوردو كل يوم، لان هادشي كاين كثير بزاف، لانه ولو يعني نسجل راه شي حاجة ما كتحصاش بالتسجيلات. يعني كل يوم احنا معاكم باش تعرفوا الحقيقه. حنا اش بغينا المولينكس؟ بغينا ليه غير الخير. اقسم بالله العظيم الا النية ديالي صافية من الجهة ديال هذاك الولد. ولو دابا عرفتي شنو قال؟ خرج قال لك مولينيكس قال لك حويم. الا كانت واخا يسب لي بنتي، واخا يسب لي حومكم، باغيين حنا الحقيقه. انا ويا لا، باغيين بلاتي بلاتي، انا راه باغي الحقيقة تفرش. اولاد القحاب اللي ما باغيينش نتوما، انا راه تدخل فوق تقول لي سب لك بنتك ولا سب لك اختك ولا شي خلوه، ما على باليش. باغي نعرف هاد ولاد القحاب تا هما. انا وكوردو راه ماشي يلاه غنتسابوا، راه déjà تسابينا وكنتصالحوا عادي. واحد كيشرب الدواء مع واحد حمق. صافي، من الاخر فضح طبهم. عندك شي قلوه نزلها لهم يسمعوها الناس من الاخر. انا غنعاود لهم الحيثيات من الاول، كيفاش عطاتني الهام، عطاتني النمرة ديال التليفون السيد، وكيفاش النهار الاول باش يلا عيطت ليه في التليفون. انا كلشي غادي نحطو، غادي يسمعوه. دابا المحامي ماشي صاحبك؟ المحامي ما كنعرفوش المحامي يا صاحبي، انا ما كنعرفوش محامي. هيا. قالوا انت هو اللي جبتي المحامي. فين اخويا كنعرف شي محامي يا صاحبي؟ انا ها هو عندي كلشي، الاثباتات كاملة عندي. النهار اللي صيفطات لي فيه النمرة ديال السيد، قالت لي تواصل معاه، وغنقولها ليه في l'appel، غنقولها ليه باش يعرفني لانه ما كيعرفنيش. اول appel، ها انت غتسمعو، ها انت غادي تسمع. دابا عاودنا من الاول، النهار اللي دخلوا معاك في هادشي هذا، عاودنا. دابا انت تعرف يعني كل معرفه، اليوم الاول، قبل اليوم الاول، يعني ملي كنا مدابزين مع، انا كنت مدابز معاك ومدابز معاهم ومدابزين وروينا وكنتحدثوا حفا والتحدي والصداعات والخاويه، الامور الخاويه. من بعد انا الليلة ديال المحاكمة ديال يونس خرجت قلت لهم يونس غادي يتحكم، ومن مورا الحكم انا معاه، انا ما غندوزوش. وكاينين ستاتيوات شاهدين على هادشي، وهاد الامور كاملة شاهده على هادشي. اخليو اللي بغى اللي يسب شي واحد شي حاجه، بلوكي les modérateurs. خرج انا الليلة قبل معايا كوردو، ياك معايا الناس. ماشي معاك، هذا قانون والله انت ماشي معاك. تكبيس الاخوان 1.7 ولا ما نقولوش كاع بوجدنا كاع ليكم كاع، يروح كل واحد يروح. انا ما مستافد حتى قلوه من هاد الزبل هذا كاع كامل كاع. حاشا الناس مزيانين، راه ما مستافدين حتى حاجه، صداع راسنا من التخربيق هذا. اللي بغى يكبس يكبس، اللي ما بغاش يكبس نهبطو ديال مو كاع هاد ال live هذا. دابا تقول الحقيقه، اللي بغى يكبس يعاود نكرر. ولا غيضربوا ال live اصاحبي، انت غير عندك. يضرب لك حتى واحد ال live، والله لا ضرب لك شي واحد ال live، حلفتك بالله. انا يوميا كيعملوا لي ال signal. وانا كيتضرب ال signal كيطيح لي ال live كودو، ماشي بحال ديالك. ما تخسرتي الهضرة وقول ديك الشيء اللي كاين اخويا، نسمعوا ونعرفوا هادو ولاد القحاب تا هما علاش داخلين. لا ماريا، لا ماشي هكاك، ماشي هكاك، لان كاين بعض الامور اللي كتخلي الانسان يعني يبدا يتكلم هكا. دابا كيف اتصلوا بك هما؟ اتصلوا بك هما؟ غير خلي لا، كيفاش اتصلوا بك هما؟ دابا باش دخلتي معاهم وليتوا محبة وفحال الخوت وكطلعوا في ليكس، واش هما اتصلوا بك، عيطوا لك؟ لا لا بلاتي بلاتي بلاتي، انا غنفهمك مزيان. كان التواصل ديالي مع حفصة النهار الاول، مع حفصة، يعني حفصة ما شفت منها غير الخير لحد الان، ما شفت منها غير الخير. هذيك البنت الله يسهل عليها. كان التواصل ديالي مع حفصة اليوم الاول، من بعد هي باش دخلت ليا تامر. سمعوا الاخوان، التواصل النوب الاولى كان عندي مع حفصة. من بعد دخلت لي تامر، تواصل معايا تامر، سلام بخير، هذه الحيثيات ديال الامور. راه باقي الا بغاو كاع نحط لهم المكالمة ديال النهار الاول راه نحطها، راه عندي. تواصلنا، دوينا، ضحكنا، ما وقع والو. واش انت غتكون مع مولينيكس؟ قلت لهم انا راني مع مولينيكس. صافي، الامور هي هذيك. خرجوا ايوب، طاق طاق، طلعنا النهار الاول، الامور كما هي. دوينا في الامور، ما جبدنا حتى شي حاجه، دوينا غير في المسائل اللي كاينه. طلعنا، صافي، الامور هذا. الغد ليه هي باش طلعت انا، كان كوردو وكانوا هما بجوجهم، وطلعت وقلت لهم الحيثيات، ما وقع وما هذا وما هذا وما هذا، والحيثيات كامله. راه ما كذبتش حتى شي حاجة في الحيثيات الاخوان، الحيثيات كاملة كاينه. من بعد هاد الامور هذه كامله، من بعد هاد الامور، التكبيس الاخوان وال partage، من بعد هاد الامور هذه قالوا لي في هذيك الليلة قلت لهم تواصلوا مع تحفة دابا نعطيه ما يثبت على ذلك. بغيت نتلاقى مع تحفة دابا نعطيه ما يثبت. صوناو عليه التليفون، الو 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 الو، قال لك ما بغاش يتلاقى معك، لا عندك شي حاجة عطاها للمحامي، انا ما غناخذ من عندك والو. قلت لهم OK. الغد ليه الهام، ها هو ال message ديال الهام راه كاين، بلاتي باش نقول الوقت معاش النهار الاول. طنطان، الهام الهام الهام، ماشي كنعاود لكم تعطوني جائزة ولا غتربحوني في المونديال، كنعاود لكم اللي كاين باش تعرفوا يعني الخلل فين كاين وتعرفوا الناس اللي مع مولينيكس واللي ماشي مع مولينيكس. الهام، الهام artiste امريك، فين هي؟ خليو الدراري من حقه يجاوب عليهم اصاحبي. ماشي الانسان كيتهموا بهادشي كامل منزل له القلاوي وهو ما عندوش الحق يرد. الهام artiste النهار الاول، طان طان طان، دوينه الحقيقة. اييه، طان طان، ها هي في le 8 4، في 8 شهر 4، 8 شهر 4 2026. كبيسوا ال partage الاخوان. 8 نهار اللي قلت لك راه عايش يسجلوك ديك النهار. 8 4 2026. نهار اللي قلت لك انا راه عايش يسجلوك، حدي راسك. 8 4، 8 4 2026. بلاتي نسمع ال audio اش قالت لي. اهلا خويا ايوب، لاباس؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ قبيلة راه شتي داكشي اللي وقع في ال live. ايوب، الا بغيتي نمرة المحامي نعطيك نمرة المحامي، الا عندك شي دليل على ديك الهضرة اللي قلتي، واخا الناس ما متيقينكش. واقف دابا ايوب، واقف دابا ايوب، واقف دابا ايوب. ها باش عرفوها كتكذب بنت القحبه من النهار الاول، قالت لكم بان المحامي جابو ايوب ياك، وهي دابا هنا كتقول له نعطيك النمرة ديال المحامي دوز له كلشي. المحامي شكون اللي دايرها اخي ايوب؟ الهام. وشكون اللي مخلصاه؟ اللي ما كيعرف؟ حسنه. حسنه. سمعوا الدراري، سمعوا مزيان. انا نهار اللي طلعت معنا هنايا قالت لنا بان المحامي دايرو هو مروان نعمان. لا ما داير حتى شي واحد انا، لا بالعكس انا نعاود. كي داير؟ لاباس عليك؟ قبيلة راه شتي داكشي اللي وقع في ال live. ايوب، الا بغيتي نمرة المحامي نعطيك نمرة المحامي، الا عندك شي دليل على ديك الهضرة اللي قلتي، واخا الناس ما متيقينكش وتيقول يا الهام هذا راه يخور فيك وداكشي، انا نعطيك المحامي واتصل بها خويا وعطية شي حاجة، الله يرحم ليك الوالدين. شكرا. اهلا اهلا لاله الهام، لاباس؟ كلشي بخير؟ ان شاء الله تكوني بخير وعلى خير. لا صافي، تصيفط لي النمرة ديال المحامي، صافي راه حنا دوينا. اللي بغى يتيق يتيق اختي الهام، اللي ما بغاش يتيق الا جينا نبقاو متبعين الكلام ديال بنادم ما عمرنا ما نزيدو لقدام. يعني الكلام راه واضح. راه كنت نيت كندوي قبيلة مع الجوكر ديال تحفة، دوينا صافي كل واحد راه حنا قلنا الى نقسم. هادشي اللي كاين باش تيقي القطيع ديال الناس ما كاينلاش. كيف قال تامر واحد الكلمة، قال لك الى الانسان يعني اللي مع مولينيكس غادي يثيق بان المولينيكس بريء، اللي سميتو ما غيتيقش راه باين الامور. صافي تصيفط لي النمرة ديال المحامي ونتواصل مع اختي الهام، ما كاينش مشكل. سمعتي؟ يعني هنا المحامي هما عارفينه، هما جايبين المحامي. ها هو اخويا. باش نمشيو دقه بدقة باش نعرفوا هادو ولاد القحاب فين باغيين يوصلوا. المحامي ما دايروش هاد السيد، دايرة حسنه وعاطيه لهم النمرة ديالهم، بحال اللي داروا هشام الكروج عملوا عاود مروان الحلو، نعمل الحلو. باش هنا نكونوا متفقين الدراري، يعني كيكذبوا عليكم من الاول ياك. انت اتصلتي مع المحامي ايوب؟ اتصلت، ما بلاتي باقي ما اتصلتش. هنا يلا صيفطوا لي، هنا يلا صيفطوا لي النمرة ديال المحامي، ها هي عندي في 8/4/2026. اهلا ايوب، لاباس؟ كي داير؟ كلشي بخير؟ واللي فوت عليك ال live اليوم تامر قلدك، عرفتي الناس تيخراو بالضحك. اذا انت ça va عليك، انا صيفط لك الرقم ديال l'avocat، OK؟ صيفط لك الرقم هنا، ها هو الرقم سميتو نعمان. اهلا ايوب، لاباس؟ كي داير؟ كلشي بخير؟ واللي فوت عليك ال live اليوم تامر قلدك، عرفتي الناس تيخراو بالضحك. اذا انت ça va عليك، انا صيفط لك الرقم ديال l'avocat، OK؟ يلا شكرا، سميتو نعمان. سمعتو حتى لحد الان؟ سمعتو شنو كاين ياك؟ انا هما اللي كيكذبوا حتى لحد الان، هما اللي كيكذبوا. المهم ما عليناش. الله. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام استاذ، لاباس؟ لاباس الحمد لله، كيف الامور؟ الله يبارك فيك استاذ، الله يخطيك، ان شاء الله تكون بخير وعلى خير انت والاهل والوليدات. معك السيد الملقب مولاي الشريف ايوب ناجي. اييه. اييه، عرفتيني يا استاذ؟ اييه، تطلعوا لي بعض. اييه، الله يحفظك يا استاذ، الله يخطيك. انا تواصلت معايا الاخت الهام يوم امس، وكان الوقت يعني متاخر شوية بالليل، ما قدرتش يعني نصوني عليك. انا بالحكم ديال الاشتغال ديالكم نتوما ما يمكنش يعني نصوني عليكم في وقت متاخر. c'est pour ça استاذ بغيت انت في الهيئة ديال مراكش وقيله استاذ، ياك؟ نعم. مرحبا استاذ، مرحبا. الناس ديال مراكش الله يعمر لهم الدار يعني حقيقه. سمعتي لحد الان؟ سمعتي دابا شنو كاين ياك؟ هنا بديت كنشرح ليه la situation، بديت كنتعاود انا وياه، لان لا جينا نبقاو غادي معايا دقه. واش كيتسمع ولا نحولهم؟ كلشي كيتسمع اخي، كلشي. كيتسمع مزيان ولا نحولهم في ال PC؟ مزيان؟ مزيان، لا والله حتى مزيان. مزيان، صافي. المهم ما عليناش، بدينا كندوي انا وياه هادي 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 هادي. انا من الاول عرفتي فاش كنت دخلت الميلف، قلت لي لا راه صافي راه شفنا واحد وانت فرض، قلت له الله يستر. ما كاين لا استاذ. عرفتي دابا اصبر، قلت لها سير، نتفاجئ من بعد ما كاع هذاك واش استاذ ولا ما كاع داك. هذاك بيني وبينك، سمعني، بيني وبينك تحفة شدهم كلاهم، فهمتيني؟ دابا من الاخر كنقول لك دابا اللي كاين، شدهم كلا. سمعني نقول لك واحد الحاجه، حفصة عطاتو ما يفوق على 80 مليون اللي دا من عند حفصة. بيني وبينك استاذ، دابا انا كان انت راني حسبتك خويا، بحال رانا وياك مشاكين الطعام والله شاهد، واش فهمتيني؟ ما يفوق على 80 مليون اللي دا من عند حفصة، من عند فاضل. وقف وقف هنا اخي ايوب، ايوب وقف هنا. اللي كتقولوا ديك الدريه باقا صغيرة وعندها 20 عام، شوفين داخله خدا عطات اكثر من 80 مليون. على حسنه ماشي حفصه، انا غلط في الاسم حيت فاضل. حسنه، زيد كمل، راك صحابي حفصه. لا لا. راك عارف معول غير على حفصة وعلى حسنه عطية اكثر من 80 مليون الدراري. واش فهمتي دابا الافلام كيفاش دايرة استاذ؟ هادشي اللي كاين، لذلك كان تحفة حابس الامور، حتى حاجة ما تخرج، لا الاستاذ ديالي لا حتى شي واحد ما يدخل، حتى شي واحد ما هذا. دابا انت الكره عندك، انا اسمع، الكره عندك. انا نسقت مع ايوب، عندك المعطيات، عندك الامور، الحاجة اللي بيني وبينك تبقى بيني وبينك هنا. ما دويت معاك لا في حفصة، لا في هذا، لا في هذا، لا في هذا. دويتي معايا قلتي لي شنو كاين، هادي ولا كاع دير واحد الحاجه. هما راه عارفيني في كازا، ما عارفين. نقول لهم راه تلاقيت كاع معاه، قال لي انا نيت انا راني في مراكش دابا وتلاقيت معاه وعطاني معطيات انا وياه، والمعطيات عندك دابا، انت اللي بيدك الحل. والمعطيات ما يمكن تعطيهم استاذ لتا شي واحد، انت اللي خاصك توقف في المحكمة تعطيها لهم. دابا اسمع، فهمتي دابا الفيلم؟ دابا انا شنو قلت ليه؟ قلت ليه انا غتقول لهم ياك؟ اسمع، ملي غنقول ليه ما تقولش ليهم، اسمعني، ملي غنقول ليه ما تقولش ليهم غيولي يقول لي لا قول ليهم. انا غادي معاك بشوية بشويه. ممكن اللي غيضروك في خاطرك انا فاش تدوي معايا حنا وهذاك الشيء، من بعد نقول لك اش كاين. صافي انت باش وقف وقف هنا، وقف وقف وقف. سمعتوا المحامي قال لك ملي عدوي مع حسنه غيقول له شنو كاين. يعني هنا حسنه اللي خدامه في الخفاء، هادو ولاد القحاب ما كيقولوا لكم شي الصراحه. هادشي انا ديما كنقول لكم، حسنه هي مورا هادشي هذا كامل، ياك؟ عييت ما نقول لكم. قال له المحامي ملي عدوي معايا حسنه غنهضر معاك. كملنا ايوب. قلت لي لا راه هادي راه باش نعاود نعطيك التفاصيل اللي عطيتها لك. مسقين في حالة ما جاوبتيش غنخلي لك message، فهمت؟ عافاك débloquer حسنه راه باش تدوي معاك. صافي معلم معلم معلم. قالت له حسنه راه باغا تدوي معاك. كتسمعوا الدراري؟ كتسمعوا؟ انا كنعرف تما مزيان، انا كنعرف. خاطر ما فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ باش نبقى انا وياك منسقين، في حالة ما جاوبتيش غنخلي لك message، فهمتيني اخويا؟ صافي باش الامور تمشي مقاده، ما تخليش شي واحد يدخل بيناتنا ولا اي حاجه. اي حاجه وصلاتك راه غنقول، اي حاجة وصلتني غنقولها لك، اي حاجة وصلاتك انت غتقولها ليا، واش فهمتيني؟ انا وياك شحال ديال الوقت بقينا جالسين في قهوه؟ شحال ديال الوقت؟ قلت لها ما كملش نص ساعه. ما كاملاش نص ساعه. جلست انا وياك، تعرفت عليك، قالت لك كيفاش ايوب كيفاش داير، واش قلتي لها راه ضحوكي راه ما هو. لا. لا، قلت لها راه دوينا قبل، دوا معايا قبل وخليت في البيرو، دوينا غادي واحد الساعه، ولكن ما دويناش على خاطر الله. قلت لها جا لهنا، قالت لي واش جا باش يتلاقى معاك؟ قلت لها الله اعلم، هو ما عندوش اغراض اخرى حتى هو، لقيتو بيتلاقى بواحد السيد. اييه معلم. اغراض اخرى بيتلاقى انت هنايا. معلم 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 معلم. قلت لها راه ما عرفتش علاش كان دابا ولا معاه. قالت لي لا راه هادي راه باش نعاود نعطيك التفاصيل اللي عطيتها لك. معلم، قلتي لي باش بانني ما عنديش انا وياك شي تواصل اللي هو بحال هكا كيف كندويو، يعني خلي دائما الامور غير مفهومه. توصلتي بمعطيات، فهمتيني اش بغيت نقول لك استاذ؟ توصلتي بمعطيات اللعيبات، الامور خليها دائما غير مفهومه. دابا انت اللي غادي تشد ان شاء الله الملف، وانت يعني البراءة ديال الملف ديال مولينيكس راه انت اللي غادي فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا لا؟ انت اللي غادي تقوم بهذه المسائل كاع كامله. وبالنسبة لسميتو، قالت لك واش جاب وحده وما دخلتش معاك في هذا الكلام هذا؟ كيهضر مع حسني. لا. ضمات هي اصلا. اه. ضمات. ياك؟ قالت لي حنا بنقول لها حنا، قلت لها ما سيري، قالت لي débloquer راه ضبط، عيطت لك تا واخا. صافي معلم معلم معلم. كنقول لكم كنتو كتزيدوا مع كتسبوني دابا حلمكم ولاد القحاب. ها. انا فاش تدوي معايا حنا وهذاك الشيء، من بعد نقول لك اش كاين. صافي انت باش ما كان عطينا المعطيات اللي كاينه، قول لي شنو كاين وتا انا راه نقول لك شنو كاين، وانا وياك راه حنا منسقين. وانت قلتي لها ما تقوليش بانني تلاقيت انا وياك، قلتيها لها؟ اه، قلتها لها. قلتيها لها، صافي. ولكن ما تقولهاش. غتقولها غير الحسنه، غتقولها غير الحسنه، صافي مزيان، صافي مزيان. لا، ما تقولهاش لا، ولكن واخا نقولها ما تقولهاش لتامر ولا راه غتقولها له. صافي مزيان معلم. دابا انت راك حافظ حفصه، راك حافظها ملي قلتي هاد الكلمة هادي. عارف. انت راك حافظها، فهمتيني؟ راه حيت كانت كتكون معاهم ومدورينها، حاشاك اسمح لي على هاد الكلمه، حوايه والعيبات، فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا لا؟ حنا ما كتهمنا حتى حاجه، يمشيو حاشاك اللي بغى يتحول الله يسهل عليه، اسمح لي على هاد المصطلحات اخويا العزيز. لا لا، ولكن شوف من بعد انا كنحطها. لا، صافي شي امور هادي قالها ديال حفصة خلينا من بعد. دابا هاد المحامي كنزيد ناكد، واش جابوه هما ياك؟ هما اللي جابو، جبتو انا صاحبي. هاد المحامي كتعرفوا حسنه؟ هاد كتعرفوا. المحامي الدراري سمعوا، قال له راه حسنه قالت لي وقالت لي وقالت لي. تقولوا بانني راه. قول لهم راه قال لي راه وعدتو، قلت ليه راني ما غنقولش بانني تلاقيت معاك، راني تواصلت معاك غير بالتليفون. ايوا صافي، يلاه صافي. صافي اخويا العزيز، صافي سير عاود كمل معاهم الهضرة، باش ما كنقول لي شنو كاين، فهمتيني؟ انا غنصوني نقول لهم بانني راني تواصلت مع السيد اللي هذا تواصلت وصافي معاه، الامور ان اسمع. شاء الله راه كلشي على خير. غنقول لك واحد الحاجة اخي. شوف، ما حتى شي كاع تقدر تقول متلاقيت انا وياك. صافي سير، الله يسخر انا. قال لي قول لهم تلاقيت انا وياك. غنقول لك واحد الحاجة ايوب، اسمعني مزيان. كلم. هاد ولد القحبه ما محامي ما تقلوا، هذا هي انت، هذا صاحب حسنه، اسمعني مزيان اش كنقول لا لك. محامي في هيئة مراكش. واش كتعرفوا مزيان هاد السيد؟ كتعرفوا صاحبي محامي؟ معروف، دخل الانترنت اصاحبي، كاين اصاحبي هيئة هذا هو اللي مراكش. نزلت له على التصويره ديالو. لا ماشي هو، لا ماشي هو. هذا بان لي ما محامي ما تقلوا الدراري. محامي اصاحبي راه كان عند مولينيكس اليوم. يا راه خرج directement من الحبس من عند مولينيكس، صون عليا قال لي شنو واقع. انا غنقول لك واش محامي ولا ماشي محامي. محامي يا صاحبي. الاسم ديالو نعمان. صافي يا صاحبي، صافي محامي، ما نقولش كنيتو ما غنقولهاش في ال live، محامي. باش نعرفوا هذا المحامي تا هو داخل في النصب والاحتيال. محامي، واش انا كيهضر مع كنصور حسنه، واش هذا محامي كيهضر اسمع مع نقول لك حسنه؟ واحد الحاجه، اسمع نقول لك واحد الحاجه. الناس اللي غالطين كيقولوا ايوب داخل في هاد الامور، انا ما جيتش ودويت من فراغ الاخوان، انا دابا ما جيتش وكنحط هاد الشيء من فراغ، انا راه ماشي دري صغير، كنعرف راسي اش كندير، لان هاد الناس هادو هما اللي غادي يجيبوا المولينيكس 12 عام ولا 13 عام، هاد الناس هادو. هادشي قلت لكم في هاد الاول. الناس هادو دابا اللي طلعوا سبوني وحاطين اوديوات وحاطين تخربيق، هادو اللي غتشوفوا مولينيكس دابا كيتعذب في حبس. هاد الناس هادو اللي قالوا بان مولينيكس قال بان ايوب وطالوني بانهم لا كانوا داخلين في البراءه، البراءة عليهم، لا والذي نفسي بيدي كيف كنت كنحلف النوب الاولى، حتى غتشوفوا الجديد ان شاء الله في المحكمة ديال الاستئناف. وشكون على حساب من التقليد؟ على حساب هاد الناس هادو اللي نايضين دابا كينقزوا. هاد الامور هادي دابا خرجات على السيطرة وما بقى ما يتقاد، ما بقات ما تصوب. انا لا طلبت الفلوس من حقي، الاتعاب ديالي، انا اللي درت شي حاجة خصني نتخلص عليها، ماشي انا نبقى نخسر فلوس ونخلص فلوس على عباد الله. راه ماشي والد شي حمار انا ولا والد شي زماح، انا اللي عليا غادي نديرو، اللي عليا غادي نديرو. هذا راه ضرب في تحفة، تحفة سبو، هذا راه تحفة سبو. بيناتكم تقاتلوا دابا، كنتفرج في ديالكم كاملين. كنت معاك غير بالتليفون. نقول لهم قلت لك انا بان معاك راني تواصلت معاك غير بالتليفون. قلت لهم قول لهم بانني تواصلت معك بالتليفون. اسمع هنا فين بغيتك تسمع. ايوا صافي، يلاه صافي. صافي اخويا العزيز، صافي سير عاود كمل معاهم الهضرة، باش ما كنقول لي شنو كاين، فهمتيني؟ انا غنصوني نقول لهم بانني راني تواصلت مع السيد اللي هذا وصافي الامور ان شاء الله راه كلشي على خير. مزيان، شوف تقدر كاع تقول لهم شوف ما حتى شي كاع تقدر تقول لهم تلاقيت انا وياك. صافي سير، الله يسخر، انا معاك، اي حاجة قلتها لي انا معاك فيها. قال لي قول لهم تلاقيت انا وياك، فين كاين العيب؟ قلت ليه دوي معاهم قول لهم غير التليفون، قال لك لا فين كاين العيب؟ قول لهم وهادشي انا تلاقيت أنا قلته. وياك. هادشي انا انا ما قلته. تلاقيتش معاه، انا ما قلت كاينش في لهم راه ما المغرب أصلاً. تلاقاش معاه، راه انا ما يكذب كاينش في عليكم. المغرب باش نتلاقى معاه، ما كاينش في المغرب اصلا، انا ماشي في المغرب. هادشي قلت لهم الدراري، قلت لهم راه ما كاينش في المغرب. صافي نقول لهم راني تلاقيت معاه. باش من واحد المسالة ديال واحد الثقة مجموعة. صافي اللهم يسير، صافي اللهم يسير، صافي اللهم يسير. ثم تلاقينا في البلاصة اللي قلت لك الراجيمي حدا ماجوريت. الراجيمي ولا الراديمي؟ الراجيمي. الراجيمي حدا ماجوريت. الراديمي restaurant، هي café restaurant، ياك café restaurant؟ لا هي قهوة، لا هي قهوة كاين قدام اوتيل ماجوريت. كاينه en face مع اوتيل ماجوريت. en face مع اوتيل ماجوريت، en face. صافي اللهم يسير. هما ما غاديش يبقاو يسولوا بالحيتيات، انا غنقول لهم ياك ولا لا ما يسولوش بالحيتيات. لا، قول لي. المهم جلسنا، قول لهم راه السيد راه، قول لهم ها قول لهم راه تواصلت معاه الساعة، هو يلاه كان خارج من البيرو، انا كان عجبني كذا. قول لهم راه كيعرف الناس بزاف، قول لهم راه كيعرف. الناس بزاف. في نفس الوقت شفتي ماشي جاي باش تلاقى معايا انا. صافي مزيان. جاي واحد الغرض وجيتي باش كنتي كتسبني في ال live، لا دور حوي امك، يلا دور حوي امك. كنتي كتسبني يا بنت القحبه. الهام ولا شي حاجة. امك حويها يا بنت القحبه. جاوب، واش فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا؟ نعم، هادو تلاقيت مع تلاقيت معاه. بحال دابا انا عيطت لي دابير، قال لي شوف عافاك هاد اللعبة الله يجازيك بخير، تكلف دخل، قال لي امور وفهمتها. صافي، هادشي اللي بغيت نفهمك انا دابا. الله يحفظك، دويتي معاهم؟ ودويت معاهم. وحسنا ما عرفتش، قال لك طاحت شي crise في السبيطار. ودابا كاين واحد النقطة خصني نقولها لك. شنو هي؟ دابا يونس بحال تخاصم معاهم. ماشي تخاصم معاهم ولكن بحال وقف وقف، يونس شمالو؟ يونس شمالو؟ بحال كانوا بعيد. شمالو يونس؟ ايوب قالت يونس. يونس بحال تخاصم معاهم، تخاصم هاني معاهم. قلت لكم الدراري، قلت لكم لا ما قلت لكمش؟ كيفاش ال partage الاخوان؟ بلاتي بلاتي، قلت لكم واش دابز معاهم؟ قلت لكم راه قال لكم ما يدافع على حتى واحد. قلت لكم هادي شي 4 ايام، قلت لكم الدراري ما كتيقوش بيا، كتيقوا بهاد ولاد القحاب. غندير لهم كتيقوا. خو لعبهم، انا خو لعبهم. يلا بغيتونا نحطوا الاوديوات، يلا يلا. غنولي ولد الكلبات انا مع بوجه. سمعتوا الدراري؟ قلت لكم راه عمل واحد العملية انتحارية ومشى للطبيب وقال لكم ما تدافعوا عليه ما تقلوا، وانتم كتزيدوا تغرقوا فيه. تكبيس الاخوان باش نكمل لكم الاوديوات. واخا على امك اهلا، واخا تعرفونيش مزيان انا ملي كان عقلتوا عليا ملي كنت شحال هادي، تعقلوا عليا ملي كنت شحال هادي ضد مولينيكس، عقلتوا؟ هاد الكذاب انتم اللي كنتو كتسبوني عنده، ولاد القحاب، كنتو كتسبوني عنده. دابا ماشي كتقولوا لي كذاب، ماشي كذاب، هذا ماشي جيركم ولاد القحاب، هذا راه ماشي. ودوا معايا تجيب لي بوحال. الله يحفظك، دويتي معاهم؟ ودويت معاهم. وحسنا ما عرفتش، قال لك طاحت شي crise في السبيطار. ودابا كاين واحد النقطة خصني نقولها لك. شنو هي؟ دابا يونس بحال تخاصم معاهم. ها اللي قلت لكم الدراري، تخاصم معاهم، ها اللي قلت لكم. هذا المحامي ديالهم كيقول لهم، هذا المحامي اللي جايبينه هو. انا ما عمرني ما لعب، اسمع، انا ما عمرني ما لعبت، ما عمرني انا ما استفدت من شي دعم ولا شي زبل. خليو دينكم عندكم، لا دعم ولا والو، ما عندي ما ندير بدين مو انا. ولكن ما غنكملش لكم ال audio. دعموا كوردو. لا لا لا، ما لا لا، كتعمل لي هيدا بلا ما تعمل لي هادشي هذا. خلينا نكملوا، حنا بغينا، بغيتي الصراحة ايوب، الصراحة ما باغي تقل، انا بغيت الصراحه، نطفي ال live نمشي نعس. ما عمرك تشوفني فاتح ال live اكثر. بغيت هاد ولاد القحاب هادو. ما يمكنش نكملوا هادشي اليوم حنا. بلا ما نكملوا، نعرفوا هما شي يقولوا. نزلنا شي audio، هما شي يقولوا باش هاد ولاد القحاب هادو نعاقوا بهم. صافي، ما بغينا التقل، واخ مسح التيك توك، مشي ارتاح معاك الريق. انا هادشي راه كيدوخ دوخني. تخاصم معاهم ولكن بحال قالوا بعدوا على هادشي ودوا معاه تجيبي ليه بوحال، هادشي اللي قال لي تابع. اييه. ولكن دابا حنا غادي نقولوا حنا خايفين على حسنا. حنا باش يتسدد الملف هذا غنسدوه بمولينيكس. هادشي اللي غادي تقول، غتقول حنا خايفين على حسنا. عندنا هادشي كامل باش تكون عارف هاد الامور هادي. واش عارف انت فاهم دابا الامور ولا ما فاهماش من الامور؟ فهمت الامور وفهمتها. اللعب كبير الاخوان، اخوان، اللعب كبير. هذيك الشيء اللي بغينا نعرفوه، الحقيقة خير. اللعب كبير الاخوان. عندي شي حقيقة مقوده، عندي شي حقيقة مقوده كوردو. لا، وخصك تسمعنا، خصك تسمعنا ايوب. شي حقيقة مقوده. بغينا نعرفوا هاد ولاد القحاب باش نمشي انا. والله تخصني نمسح التيك توك، حلفتك بالله. واش عرفتي دابا شحال سمعوا ولا ما عرفتوش؟ نسمعوا من هما كيهضروا، هما هادو ولاد. عرفتي شحال سمعوا؟ لا، ما نكملش مع يونس، لا لا. دابا واخا تكون تا 200 مليون ما نكملش معاه. يكملوا مع تحفة نصاب، نصب عليكم في الاول راه يجاكم ينصب عليكم دابا في الثاني. طلق. باش كيدويو معاه، هو باش كيدوي معاهم. هو سمعنا غير واحد من هادو. اسمعني. سمع. اسمعني، هو باش كيدوي مع حسنه، هو باش كيدوي مع راجل حسنه، هو باش كيدوي مع الناس. الله يرضي عليك اصاحبي، انا غادي بغينا دابا نسمعوا غير واحد باش اسمعني، étape par étape، راك ماشي ما سمعتوش، راكم كتسمعوا ولا بان لكم المعنى، لا فائدة من التكرار. الله يرضي عليكم. صافي، هو كيطلق الدراري، حنا جالسين، حنا ما خاسرين تقلوا. صافي، هادشي اللي بغيت نفهمك انا دابا، راه حسنا اللي كتفورني، راه ما كيفورني حتى واحد. ما تخرجهاش بالاكتئاب ديالها. غتخرج معلم معلم معلم. دابا هي تشوفها مظلومة ظلمه في ظلمه. معلم معلم. فهمتي؟ تشوفها ظلمه في ظلمه. دابا حيت راه كلاو من الفلوس، واش فهمتيني؟ راه c'est normal، واش فهمتيني اخويا ولا ما فهمتينيش اخويا العزيز؟ Oui. هادشي اللي كاين، هذا ما كان. المهم دابا انا باش دابا مزيان ملي عاودت لي شنو كاين، باش يكون عندي المعلومه، باش لا سول. راه دوز شحال، راه كيقول شي كلام خطير. ونسمعوا طب مال طب حتى هو كيقول شي يتعاقب، اللي يعمل شي قلوه يتعاقب. كوردو، اي واحد غيتعاقب، حنا بشوية بشوية على الناس. كوردو، انا راني معاك دابا هاد السيمانة كامله، كل نهار. ما بغيت نمشي غنسمعوا نرتاح. الناس. والله تا بغيت نمشي نرتاح، بغيت تفرش هاد القلاوي، نمشي نرتاح معاك. دابا اش كاين اكثر من هاد الفرشة هادي اللي تفرشوا؟ راه بشوية بشوية. سمعنا كيهضر معاهم واحد ال audio باقاش عليه، سمعنا كيهضر راه معاهم. بشوية بشوية صاحبي، خلينا. راه كيقولوا ما كيعرفوش هاد السيد، كتعرفوا انت. سمعنا كيهضر معاهم، عمل mute وبقاش لشي واحد شي audio كيهضر معاهم. صافي، هادشي اللي بغينا، هاد السيد كيهضر معاهم. قال لك ما كيعرفوش. قال لك ما كيعرفوش. انا ما كنعرفوش، كنعرفوش. وسمعنا شي audio ما كيهضروا كنعرفوش. معاهم. انا صاحبي انا ما كنعرفوش. دابا ايوب سمعنا شي audio مصيفطوا لك، هو كيهضر معاهم، هادشي اللي بغينا. ما تسمعنا حتى قلوه من mute وبقاش عليهم واحد بواحد. ولاد القحاب ملي كان كيسبني وكيسبوني كاملين بهم، كنتو كتقولوا له عندك الصح. كردو كيقول الصراحة صاحبي، مشيو تحووا مزيان هادي، دوروا حويو امكم اولاد القحاب. كنتو تما جنا مولينيكس ايوب ديك الكردو ولاد القحبه باغي الدعم، حويو امكم اولاد القحاب. دابا امكم حويوها يا ولاد القحاب. ولا يكتب كذاب كنبلوكي طبون امو. ما بغيتش تسمعوا الحقيقة ولاد القحاب، نتوما تعملوا هادشي هذا باش نهبطوه انا، باش ما تعرفش الحقيقة ولاد القحاب. لا لا، صاحبي والصديق ديالي وخويا ومدمي ولحمي واللي قال فيا ارهابي، الدنيا هانيه. حويو امكم اولاد القحاب. ولكن الحقيقة والله تنسمعوها. كنتو كتطلعوا معاه كردو باغي يدعم الكردو، كردو باغي يدعم، كاملين بيكم ولاد القحاب. الدعم اش من دعم؟ الناس كدير الملاير وانا جالس كتقولوا لي الدعم، كتحديوني الطيارة سبع. الله ينعم طبون امكم، لا طبون مو مولينيكس، مولينيكس مو يحويها في الحبس، عمل جريمة يتعاقب عليها. حومكم اولاد القحاب، والله يطبون مو. قلت لكم النهار الاول الا ما تضربتي بعصا من فوقاني زامل، عقلوا عليها مزيان. لا ما ضربوش طبون مو 10 سنين فوق انا ود القحبه، حيت نتوما ولاد القحاب ما كتقولوش الصراحة. الناس المحامي هشام خبعته، هاد الحلو طلع نصب حتى هو، اش هاد الخرا؟ وانتم جامعين الصينية ولاد القحاب، عاملين الصينية على الظهر د مولينيكس. الله ينعل طبون امكم ولاد القحاب، باغيين تسرقوه. هاد القحاب ملي كان ما عنده شي مشكل معاهم كيطلعوا يسبوني تما عنده، وتجي دابا تكتب لي لا هذا كذاب. بغيتو ولاد القحاب ما تبانش الحقيقة، هذا تامر الزمن والقحبه الالهام، بغيتو الحقيقة ما تبانش. عصبتوني الدراري. طه هادي طه التنكيس، والله تنقراها واحد فيهم يطير الدراري، والله تا واحد فيهم غيطير، والله ما يبقى من اهل الدنيا، انا حلفتكم بالله. راه كيعصبوني هادو ولاد القحاب، دابا كيجيو كيكتبوا لا ما تثقش فيه. ملي كنتو كتسبوني عندو ولاد القحاب وعند تامر والهام نرجع حويمكم، الصاب كنصب عليكم، الصاب كدير لكم الفلوس. انا بغيتو دابا يكون طالع هنا ودار لكم شي 20 ولا 30 مليون. هادشي اللي بغيت. انا ما كرهتش دابا يكون طالع معنا ودير لكم شي 100 مليون تا هو، والله ما كرهت باش نبقى نضحك عليكم. ملي كنت كنقول لكم انا كلشي تقلب على سمعتو. معايا انا بس اسمع اسمع. صيفطوا لي، قلت لكم النوب الاولى، قلت لكم فين هو تحفة. تحفة ما بغاش يتلاقى معايا وعيطتوا ليه قدامي وقال لكم لا كان شي دليل عطيوه للمحامي. علاش دابا ملي كيمشي للميريكان عاد كيولي يبان ليه ايوب وكيبدا يضرب في ايوب؟ دائما كيديرها. علاش ما يضربش فيا هنا؟ علاش انا ملي بغيت نتلاقى معاك تحفة وكنصيفط لك ميساجات كنقول لك فينك، كتقرا الميساجات وما كتجاوبنيش وكتقول لي لا بغيتي تتلاقى مع المحامي، انا ما نتلاقى مع حتى واحد. علاش دابا ملي مشيتي في ميريكان بغيتي دير فيها بطلة تحفة؟ علاش؟ واش فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا لا؟ وقدام تامر عيط لي حدايا قال لي دابا ايوب يجي عندك، هو دابا ايوب يهبط لعندك يعطيك المسائل ديال المسائل كاملة تسمعها ديال خالة ادم والامور كاملة يعطيها لك دابا. قال لي لا، بغى يعطي شي حاجة يمشي يعطيها للمحامي د مولينيكس، انا اش بيني وبينه يعطيني. واش فهمتيني اخويا العزيز؟ ملي مشيت عند المحامي ولا المحامي ما مزيانش وايوب ما مزيانش وبغيتي تخربق، ودابا ملي ما صدقاتش لك وليتي ايوب دابا. شوف دابا بنادم باش تسد عليه. علاش؟ حيت دابا انايا راه ولاو بحال اللي تيكذبوني، فهمتيني؟ بحال بغيت نقول لك اخويا العزيز، المهم حنا ديك الساعات واش فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا ما فهمتينيش انا نعمان؟ اما الدلائل اخويا كاين كلشي، اخويا كاين كلشي. ها هما باش يقولبونا يصيدونا يريطونا راه المستحيل، راه تبارك الله راه مدوزين الحرب اللي ما غيدوزهاش شي واحد اخويا نعمان. واش فهمتيني؟ خلي غادي نديرو واحد القضية اللي مزيانه، غادي نعرض على خويا ولا غادي نعرض عليك نيت تما في مراكش، وغادي نجلسو وغادي ننشطو. كتشرب انت شوية ياك؟ لا ما كتشربش. نجلسو واحد الساعة فهمتيني. ولكن انا تنطح لي الكار، ايوا نجيبو لك، بغيتي الكارو بغيتي اللي بغيتي نجيبو لك معاك. شوف احنا تنطح لي الكار وتنطح لي الكار، ما عليناش حنا على اي. شوف حاول تزكيها في اقرب وقيته ياك، في اقرب وقيته. هذاك السيد راه ماشي حنا شي واحد اصلا يعرفو ولا يدوي معاه ولا يجبدو، وحسنا حتى هي فهمتيني. هذوك الابعاد باش تجي باش نجلسو معاهم ولا شوف حتى اللي بغيتي باش نتلاقى انا وياك. ودابا حنا دابا نجلسو معاهم، شحال حنا جلسنا معاهم شنو هي الفائدة؟ بحال نتلاقى انا وياك هذيك ضروري منها، يعني ما فيهاش، يعني في الاول يعني ملي ديال غنتلاقى انا وياك وغنقادو الامور ونتريطيو راه ما فيهاش لا. اما حنا جلسنا مع هاد حسنا وجلسنا مع هاد الاخر هذا، شنو الفائدة انا اللي جلست معاهم؟ ما كاينش الفائدة. فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا ما فهمتينيش اخويا عزيز؟ والله وما تعرفش، حنا ما عرفناش، ولكن غالبا غادي تكون الفائدة، شوف ولا ديروا واحد ال plan اللي مزيان. شوف ترى بيني وبينك اسمعني نقول لك واحد الحاجة، ترى الا كانت فائدة مزيانه هو هذاك، ترى عندي رزق يا نعمان انا، راه بيني وبينك دابا. واش فهمتيني؟ راه عندي جوج قهاوي ديالي وعندي محل ديالي restaurant ديالي، راه الناس عارفين شنو كاين، راه ماشي شي واحد يعني جيعان ولا حال فمو غيجي ياخذ 4 ريال وغادي يدور وجهه. ترى ما فهمتينيش بغيت نقول لك ولا ما فهمتينيش اخويا العزيز؟ وحنا بغينا نتعود على داكشي اللي خسرتي في الدعوة وصافي. اما هكا ولا يتهلاو فينا بالدراريات انا وياك شوف شوف دوي على راسك اخويا ايوب، دوي على راسك. لا ماشي، لا قال لي دوي على راسك، ولا كيهرب مني وليتي كتهرب مني وليتي تقول لي دوي على راسك. الله لا قلت لك لا ولا دوي اللي بوسي عليهم دوي انت كلها. حنا بغينا حنايا اش بغينا النشاط، حنا نديرو شي فلوس، شغنديرو بشي فلوس، حنا بغينا النشاط. دابا اش كيبين لك بحال هكا؟ دابا انا هاد الناس باغيين يخرجوا مولينيكس من الحبس، ما يجي له بنصاب محامي، نصاب محامي كيقول هاد الهضرة هادي في ال privé ات الدراري. دابا هاد المحامي نعمان هو اللي باغيين يخرجكم مولينيكس، هو باغي ينصب عليهم، تا هو باغي الدريريات وباغي الكارو وباغي، لا انا اللي باغي الدريريات، هو باغي غير باش نكونوا واضحين الدراري. واش هذا هو المحامي اللي جابت هاد القحبه وتامر وحسنه باش يخرجوا مولينيكس؟ ها هذا راه ما محامي ما تقالوا، هذا نصاب. دعيني نمشي معاك المحكمة، انت نمشي معاك المحكمة، دعيني. هذا نصاب. واش هذا اللي كيقول له الدريريات ولا اخر. شاد القلاويه الدراري، شاد الخرا. هذا هو المحامي اللي جبته، هو هذا تامر والهام وحسن باش خرجوا مولينكس من الحبس. انا من بعد نطلع واحد المحامي اخي عرفدوا به شكاية السيد هذا راه مسجل عندي الله، والله تنزل بك شكاية، اذا ما نزلتهاش بك انا نقود القحبه. كملنا اخي ايوب. كاين شي امور اللي هي خطيرة، هادشي راه والو. هاكا عيط لي واحد المحامي الدراري. كاين شي امور الاخوان اللي هي خطيرة، امور اللي هي خطيرة جدا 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 جدا. انا دابا باش ما نخرجش هادشي كون بغيت الفلوس كون خديتهم. قال لي الاتعاب ديالك كاملة اللي خسرتي نعطيها لك وما تخرجش هاد الامور هادي، وانا فضلت نخرج على الفلوس. مزيانه هادي، كلشي غادي نفضحو لانني ما جبت حتى شي واحد. بحال اللي وقع البارح مع سميرة الداودي، انا باقي جاي لها. سميرة الداودي انا راني جاي لك. غنوريكم وغنجبد لكم هاد الناس هادو اللي كيقول لك هذا محامي ديالهم اللي كيقول انا ما عندي ما ندير بفلوس، انا شي قصاره مع مولفين هما بالقواده ومولفين بالامور ديالهم الخاصة، مولفين بهذاك الامور. عيط لي واحد المحامي الدراري قال لي من المستحيل يكون محامي كيهضر هيدا. محامي اقسم بالله تقدر تصيفط لي النمرة ديالو انا نرفع به شكاية. محامي كان عند مولينيكس اصاحبي، تقدر تصيفط لي النمرة ديالو نعطيه لواحد المحامي عيط لي قال لي رفد به شكاية. اعطيك السمية والكنية ديالو، غتدخل لجوجل غتلقاه. الهضرة الخاويه هذا اللي غيقول لك ماشي محامي ولا هضره ديال والله حتى قال لك مستحيل. انا كنقول انا قصر باش سطيت انا غنهبط كاع ننزل ال live ولا ما كانش هذا محامي. لا كمل معنا في الاخر نعرفوه، في الاخر نعرفوه. محامي هذا راه هو نفسه اللي حطات الهام في ال live ديالها، ماشي هو كتقول محامي. محامي كيهضر بهذه الطريقة معايا انا، ما كاينش شي واحد القحبه ديما اللي ما غيدويش معايا مقاد، اللي ما يدويش معايا مقاد نحوية. والعداوة يا ربي السلام. لا سميرة بلا ما تجبد، الله يحفظك معاها. سميرة والله ما نتزاق معاها. لا سميرة اختنا من الكبر باش نجيك واضح. سميرة الا دبسي مع سميرة راك حق تدبز معايا، سميرة اختنا من الكبر. واخا تكبيس الاخوان. لا لين الله يحفظك ما ديرونجيش روحك، لا لين ربي يحفظك. كاين شي امور خطيرة الاخوان. سمعنا اكثر من هادشي، اكثر من هادشي راه ما كاين والو. اكثر من هادشي محامي كيتفاهم معاك باش ينصب على الناس. ماشي كيتفاهم معايا باش ينصب، قال لي خاصك تاخذ الاتعاب ديالك، الامور ديالك سمعتوها بودني، راه ماشي انا اللي جبت الاتعاب. كم من واحد كيقول لي بانك اش قلت لي، قلت لي انا ما محتاج، قال لك لا ما يمكنش خاصك تاخذ الاتعاب ديالك ايوب. قلت لي انا باغي نقصروا معاهم هذاك الدار ديال التقواديت وهذاك الدار ديال الدعاره، نمشيو نقصروا معاهم تما. قال لك ايوا صافي حتى هذا حل، ضرب على راسك دوي معاهم قول لهم هادشي. وانا والله ما خاصني الفلوس، انا عزيز عليا نريح ومقصر وصافي وناشط. وين هادي؟ دابا هادشي اللي كنت كنقول لكم وصلتوا له، هو باغي يحوي الدراري وزبو يصيفطوا للحبس. قلت لكم النهار الاول بغى يضرب حفصة جبرة بزيزلات واقفين. لا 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 بغى يضرب ما عرفتش شنو اللي بغى يضرب ديك سناء، بغى يضرب ديك سلطانه زبره مرا كبيرة. صاحبي ولا ما تجبدهمش هكوك، الله يرضي عليك ما تجبدش الناس ديالي كيف قلتي، ما تجبدش سميرة، ما تجبدش هاد الناس راه كيضربوا فيك اسبير، عندي تسجيل. لا هاد الجوج ما تجبدهمش، بغاو يضربوا خليهم يضربوا، ما جبدونيش ما تجبدهمش. كملنا نسمعوا اخي، كملنا نسمعوا. هادشي كيخلع، هادشي كيخلع اخي، هادشي كيخلع اخي. ديني معاك ايوب في القصاره. مرحبا مرحبا، غنمشيو كاملين. اخوان كاينه شي امور خطيرة جدا. دابا باش تعرفوا خطيرة اكثر من باش تعرفوا بان هاد الناس هادو راه كاين شي امور خطيرة كيحكيها هو بالفم ديالو. سمعنا كيهضر مع حسنه، سمعنا كيهضر معاهم. اسمعني، ماشي دابا هادو، ماشي دابا. فويا هادشي كنجبدو لاسلي، كنجبدو لاسلي. لا تاكل ولا انا صيفطك message. انا راه نزل، انا كنزل. ولا صح. والله تنزلوا بوجههم كاملين. وهذا لا وهذا لا. محامي مسمي السي نعمان، الصاحبة ديال حسنه ويلي، والدريات صغارات، هادشي فيه الدريات صغارات. غنسمعوا الصورة طا، اقسم بالله تا يطير شي واحد، عقلوا عليه. انا باغي ثلاثة الناس فيهم الخدمة، باغي طير ديك الين، وبغيت يطير راس الوقيده، وبغيت طير ديك كوين. اخوان، امور اللي هي خطيرة، امور اللي هي خطيرة جدا. فهمتوني الاخوان ولا ما فهمتونيش؟ احلى فيفيتا في العالم، احلى فيفيتا اختي في العالم. شي رجعتوا للهضره ديالي، رجعوا للهضره ديالي يا فيفيتا. سمعوا هاد الزامج كيقول. قلنا نعطيو فلوس، يلا اخويا فلوس، ماشي فلوس، ولكن واو طلع اليوم تيقول لي انا ماشي في المغرب، انا في تركيا. هادشي عارفينها بشحال هادي حنا. يلا شتي التخويره، هادشي زعما جديد علينا. والو كي باقي ما انا ما باقيش عارفه كي نتعامل، ما نكذبش عليكم، والله ما نكذب عليكم، ما باقيش عرفت دير امي كي غادي نتعامل وشنو ندير وشنو. انا اليوم عرفتي مني توصلت بهاد الاخبار هاد يومين، قلت لتامر انا ما باقيش بنطلع ال live، ما باقيش بنطلع ال live حيت تفرشوا ال live والله غتفرشوا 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 الدراري غتفرشوا. ويلي الا كان هذا المحامي اللي غنسول عليه دابا. ايوب ايوب ايوب، oui، واش هاد نعمان، واش هاد نعمان مسمي نعمان النادري؟ ما تكذبش بلاتي اصاحبي تنصيفط لك شنو كاين ناسي. صافي صافي. ويلي الا كان النادري قوتو هاد الدراري. الا كان هو نطلعوه اليوم معنا، طلعوه مع الكرد الارهابي. نعمان النادري، الا كان نعمان النادري غيجي الدراري، غيجي يدافع على كارو تا هو. راه طلعتي نصيصه نعمان واقيلا. لا كنتي انت، لا ما كنتيش انت، بيننا وبينك سيدنا سليمان اخ، اش بيننا بينك اخ؟ انا غير براد الديت اخ، والله تنجيبوه الا كان، والله تنجيبوه، نجيب معاه استاذ شتاتو اخ. جيب مع، حيت انا ما كنعرفش في القانون، نجيب مع استاذ شتاتو اللي مكلف بيا اخي. مقودين اخي، مقود مقود والله. تنجيبو الدراري داك النوع من الناديري، هو واقيلا المحامي مولينيكس الدراري. عرفتوا شحال الناس كيتفرجوا فيا من فوق؟ كاين الناس الكبارين في العمر.